نحبكم بزاف. السلام عليكم خواتي خواتاتي حبابي حباباتي. اليوم جبت لكم vidéo en exclusivité في ma chaîne، vidéo بعثوها لي بزاف ناس، والله بعثوها لي بزاف ناس، قالوا لي هضر عليها هضر عليها، donc c'est l'occasion باش نهضروا عليها. اليوم راح نشوفوا واحد l'expérience تاع واحد الانسان مغربي في ديار الغربة على حسب ما اعتقد، طلب مساعدة مادية من طرف جزائريين. راح نشوفوا رده الفعل هذو تاع est-ce que كاين vraiment صداقه بين جزائري ومغربي ولا لا، مع العلم انه حنا رانا من الاولين اللي مامنين بهذه العلاقات ومامنين بهذه الصداقات. So يلا نشوفوا ensemble هاد l'expérience. نتوما ما عليكم غير ديروا like، بارطاجيو la vidéo maximum، تروحوا الانستغرام تاعي aussi، تابوناو وتقولوا مرحبا لصديقتي جديدة. صديقتي كيفاش نسموها؟ عطوا لها اسم، يعني علقوا لي على هذه الصديقة جديدة في التعليقات. يلا نشوفوا هاد l'expérience. OK، ممكن يعتق مغربي ولا ينفعو في الخارج. حنايا نجربوا هاد القضية، غنعيط لواحد الدراري جزائريين ما عارفينش bien sûr، ونقول لهم دابا الاخر الشهر القضية صعيبة عند كل شيء، la fin du mois voilà، واحد المبلغ ديال الفلوس باش كلشي يفهمها، نقولوا بالدولار. غنقول لهم يسلفوني تقريبا واحد 70 دولار، 70 دولار ديال هنايا واحد 500 يوان. انا دابا نعيط لهم ونشوف. OK، نبداو بدري جزائري. الو السلام عليكم، كي داير؟ المدير. بخير الحمد لله، كلشي مزيان. انت كي داير؟ شوف الصداقة يعني. حتى انا توحشتك اخويا، شحال دابا ما شفتك؟ شحال تقريبا؟ عام ياك. غيفوت في الهضرة تاعهم la discussion، parce que بطبيعة الحال الواحد اللي يبغي يقصد service ما يدخلش directement في صلب الموضوع، يكون حشمان، يكون متخوف. بغيت نسولك، عرفتي محتاج واحد ال montant، حشمت كاع نقول لك اصاحبي، خصني واحد 500 quoi اذا كانت عندك. سبحان الله، وقتاش صيفطها ليا؟ ما سقساش وقت كيفاش، قال له وين صيفطها لك، وين، اين اقوم بارسال هذا المبلغ، ماشي متى، كم، كيف، وين، اين، يعني directement راني قابل. دابا ضروك، قال له ضروك. الله يكثر خير، ضروك ما عندها دابا. شوف صافي شوف، راه تنصور فيديو وين فاش تنعيط للناس وتنشوف الدراري صحابي و surtout les Algériens، تنقول لهم محتاج الفلوس وكذا، ونشوفهم واش يعطيو. طلعتي راجل. الله يحفظك. شوف قال له فخر الدين انت خويا راك منيتك. اوه لا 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 لا، تشوف يعني عباك بلي ربي سبحانه يدخل ناس الجنة في ظله يوم القيامة، زوج من الناس، زوج من البصر، يعني زوج اصدقاء يكونوا متحابين حبا في الله، يعني من دون مصلحة، من دون ولا شيء. صفوا نيتكم، شوفوا الحب الحقيقي، شوفوا الصداقة الحقيقية. سبحان الله. هذا الاولاني الانسان الاول من غرب الجزائر، متاكد ان يكون مدينة وهران ولا تلمسان، مستغانم. عطانا قال لي نصيفطها لك دابا sur place، ما كاينش النقاش tout de suite. وحنا شحال في الشهر اليوم باش نبين لكم، ماشي حنا في الاخر الشهر، حنا le 16، donc راه الناس déjà ما قالش لي وقتاش تردها ليا، ما قال لي والو ليا وقتاش والو. دخل نصيفطها لك. قال له واش من البنك، ماشي وقتاش النمرة ديالو، قال له واش من البنكه فاش. مع العلم انني عام ما شفتوش، فهمتي، ما شفتوش عام باش عيط لي قلت لي عطيني فلوس. سبحان الله. صديق اخر من الجزائر. كي داير؟ كلشي مزيان؟ ياك لاباس؟ قول الحمد لله. لاباس والله اخويا، هاد الايام راني كل يوم نوض الصباح نقول بايتين جماعة يضربوا فيا والله، les douleurs partout. ياك لاباس؟ ياك ما البرد يمكن. والو ما نرقدش مليح، راهم يديرونجيو فيا partout. هاكا كي واخا. واش جاي؟ لا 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 لا، شحال دابا ما شفتك؟ شحال دابا تقريبا ما شفنا بعضنا؟ ممكن عام ونص. شوف عام وزيادة ياك. عندي واحد demande، عارف القضية صعيبة وكل شيء، ولكن خاصني d'urgence واحد ال montant ديال الفلوس، اذا كان possible تردو لك. خاصني واحد 500 quoi. شوف دوكا باش نقول لك شحال le mois. حنايا دابا في شوف. النص. شوف يعني c'est normal، هذه يعني هذه حياة فيها ظروف، هذا كل واحد وعنده ظروفه. donc نشوفوا الاجابة تاع هذا الاول راح directement fonça لوين نبعث لك واش مبونكا، mais هذا راه يقول له شحال رانا من شهر. donc نشوفوا يعني la réponse تاعو، ولكن قبل المال وقبل كل شيء شوف هذيك الصداقة الصافية، هذيك النية الصافية بين اصدقاء سواء كان من الجزائر ولا من المغرب، سبحان الله العظيم. ديال ال mois. ايوا donc اذا حبيت 905 بصح حاليا c'est impossible، علاه؟ باش ما عطاوناش scholarship. شو وقتاش؟ شوف الجامعة تاعنا ما عندهمش المشكل تاعهم، ما عندهمش وقت. Scholarship. فهمت. ال salaire يعطوني في le 20 هي ما بقاش بزاف ان شاء الله. le 20 يعني في اسبوع. خويا واش نقول لك، اذا جاتني دراهم 905 عادي، مش مشكل. ما كاينش انتم وين مشكل. عايشين؟ واش من العملة؟ le 20 تجيني ال salaire، اذا كنت مازال محتاج نبعثهم لك باش اسمعني حسن، شوف راه ما خصنيش حتى نصور واحد la vidéo ياك، ايوا وتنعيط للناس تنقول لهم سلفوني. واش بيك انت صايب؟ قال لي اش بيك وانت تونسي؟ من الشرق الجزائري. اسمع، انا والله نقول لك انا بصراحة ولا le 20 تاعي يجيني ال salaire، خاطر ال salaire تاعي لاباس به. لا لا لا، شوف والله الا بصح ها الفيديو دابا تشوفها اليوم ولا غدا ان شاء الله. هضر قول لي بغيتي، هضر. انا شخصيا ما عنديش فرق بين واحد مغربي ولا واحد جزائري. ها الهضرة. شوف الوعي الكبير. يا عرب صاحبي متفاهمين اخويا، معليش نعاونك. سبحان الله. تحت اي سماء وفوق اي ارض. سبحان الله. شكرا. مش شرط واحد جزائري واحد الله يكثر خيرك. مش دعوة. تا انا نفس الشيء راك عارف. هيا اخويا هيا نخليك. قول لهم بسلامه. يلا تبارك. يلا بسلامه عليك، شكرا بزاف. هانتوما مع كيما شفتوا السلامة. الدري الثاني جزائري قال لي ما كاينش مشكل، كتجي الدنيا هانيه حيت كان خص ال salaire خصو يوصلوا حتى لواحد الوقيته، قال لي يوصل نعطيك ما كاينش مشكل. قال له عندي salaire لاباس به قال. وزاد من الفوق قال لك ما تيهم لا مغربي لا جزائري لا تونسي لا اي واحد من اي بقعة من هذا هو الأرض. Message زوين للدراري. Message voilà. نتمنوا تبارطاجيو هذا الفيديو باش ننشروا الهضرة les positives وداكشي les positifs، حيت داكشي اللي تنشوفو حنايا في الميديا غير جزائري ومغربي، نظر الجزائر دارت، شوف المغرب دارت. Voilà صح. ما بينات الناس ما كاين حتى شي مشكل، ما كاينش مشكل. هانتوما شفتوا ما بلا discussion بلا حتى شي حاجة، sur place تيقول لك هاك خذ. وما تنساوش بان الفلوس هي الحاجة. وحاجه اخرى، عام واحد الاولاني فيهم عام ما شفتو، والثاني اكثر من عام ونص ما شفتو. Donc ها نتايا عام ونص ما شتيه وانت مغربي وهو جزائري وانتم برا، وحنا دخلنا في الشهر مزيان، donc كلشي مزير في الفلوس، ومع ذلك هانتوما ما يخطاوكش الحمد لله. راك تشوف يعني قال كلام لابد عليا اني نعلق عليه. قال لك باللي شوفوا حنا malgré que رانا حنا جزائري وهو مغربي والاصدقاء تاع جزائريين وعايشين في الغربة، وبرغم ذلك بقات العلاقة تاعهم، وزيد فوق ذلك عندهم عام واكثر من عام ما تكلموش ولا ما تلاقاوش plutôt الكلام الله اعلم، ولكن برغم ذلك يبقى ذاك الحب ويبقى ذاك التفاهم ويبقى هذاك التقارب بيناتهم قائم. سبحان الله العظيم. راكم تشوفوا يعني كيفاش نقولوا هاد الناس اللي يديروا الفتن ما حيربحوا ولا شيء. علاش؟ Parce que الوعي راه كل يوم يزيد يكبر، والوعي راه كل يوم يزيد يتطور، والعلاقة راه كل يوم تزيد تتطور، والحب راه كل يوم يزيد يكبر. So ما بقاتش يعني هذيك ما يبقاش ان شاء الله هذاك الفكر هذاك انه الجزائري ما يبغيش المغربي والمغربي ما يبغيش الجزائري des blabla qui ne servent vraiment à rien صراحة. Donc انا نحيي هذا فخر الدين الحمري اللي رابط تاع la vidéo تاعو تسبها في description box، يعني اسفل الفيديو صندوق الوصف، على هذه l'initiative وعلى التجربة الرائعة اللي تخلي الناس يشوفوا حقيقة العلاقات بين الشعب والشباب المغربي والجزائري. وفوق ذلك يعني الحاجة اللي عجبتني c'est qu'ils sont des jeunes، ils sont des jeunes اللي عايشين في هذه المرحلة تاع ال politique وين حاولت تتفرق بيناتنا، عايشين في مرحلة وين les réseaux sociaux وبعض صناع الفتن حاولوا يفرقوا بيناتنا. برغم ذلك ils sont conscients، ils savent الحاجة المليحه، ils savent الحاجة ماشي مليحة. Donc vraiment big respect، big chapeau. وهذا هو ال message تاع القناة تاعي. Vraiment vidéo عجبتني بزاف صراحة، شابه بزاف، احسن فيديو شفتو لحد الان يعني في هذا الموضوع. So تحياتي لك يا فخر الدين الحمري. نشكركم خاوتي اللي شفتوا la vidéo حتى la fin. ما تنساوش ديروا like، ما تنساوش تبارطاجيو au maximum، ما تنساوش تروحوا الانستغرام تاعي تشتركوا. والاخر تهلاو في روحكم بزاف بزاف بزاف، وصحة فطوركم صحة سحوركم، وديروا في بالكم بلي خاوه خاوه ما كان بيناتنا عداوه. نحبكم ونموت عليكم. Peace out من القلب للقلب خاوتي les hommes et les femmes.